راح هذا اصور فيه يعني وينه؟ حجينا هذين الطيور شنن؟ والله انا طيور، انا على ابو طيور حشاك. ليش حجي؟ تكرم حشاك، كلن جدري كلهم وسط. ليش؟ على ابوه هذاك بس ذاك العلب صار. ايه شنو؟ ذاك اليوم ناشر نمل وين؟ وين؟ لا منو قال لك؟ من قال لي؟ لا ما ايش حكي على موكب مالنا؟ ايش حكيت؟ قلت له ما قال لي حكي على قبل. سلح شاي. حجي ممنون. تعال. لا ما لابس عيب، ما لابس احسن لبس لابس، شبيك؟ لا والله كنت مستعجل لودعه. خير شكو؟ بعد السيارة. خير ان شاء الله. يجيبهن. انت تريد تزرع ايش تزرع؟ لا تجرني. لا اقول لك عيني والله انا زرعته هاي كنت بس هاي كلها تمر شو ما صار معناتها نقسم صار بس هاي شوية صارت. انت فلاح قديم حجي شلون ما فلاح قديم. ها؟ تريح. لا والله والله عينك. اقول لك هم يسجل قران؟ كل شيء يسجل. يسجل اليوم قران وحط لنا اياه بالسماعه. مسجل موجود؟ اليوم ابو علي حط السماعة قران مال والله شلون قرا حلو. يا سلمان حسين قرا؟ لا هي الموبايل مال الموبايل. اها شنو رايك بتربيه الطيور؟ لا اكره الطيور انا. شلون؟ والله اكره. ليش حجي ليش؟ ما لي هواش فيهن. والله حجي احد انا ابو احمد بس لا تطيرون وبالتلفزيون بس. والله انت حتى بس صحافة. اقول لك انت قبل تقرا طريق الشعب. ايوه لا والله ها كنت اقرا التآخي والجمهوريه. اي قديمات ذني. اي ما صدام حسين. اي اي التآخي خانقين كرديه. اي عافية. اي كنت تحبهن بس مرات تجيب طريق الشعب همين. لا ما جايب ابد. ها لا شغل بيه. ها والله هي من سجنت مو سجنوني نوبه قالوا انت شيوعي قلت لهم عمي اي ادري قبلها مو بالمذهبيه. ها والله ابو استخبارات ما الدفاع اللي قال هذول لا عندهم دين ولا مذهب ترى شيوعيين. قلت له والله ما اعرف شيوعي. هاي انت من كنت مسجون؟ اي والله النقيب قال صحيح. قال ولا عندهم دين ولا يعترفون بالقران والدين. بلي والله قال لي بعد شلون اعترف بيه؟ هسه هاي اسمح لي هاي هي للذكرى والله حجي. هي. للذكرى. هي. اذا تسمح لي انشرها. لا مو هاي مو حكي حلو هاي بس عود غير يوم نقعد قاعد اعلمك منطقة معلومات كاملة. والله ان شاء الله. هي مثل هذا الحكي. لا ممنون منك حجي. ان شاء الله.